لا كتوطيها لا كلشي تيعرف مراكش نختاروها بعمدة فاس والعمق والمد الافريقي لمدينة فاس والبعد الروحي والتاريخي والتراثي لمدينة فاس على جميع محيطها الافريقي، وهذا اللي تيبوها ان عندها واحد المكانة خاصة في قلوب واحد جميع الافارقة، وخاصه المنتمين الى الطائفة التيجانيه. ونذكر بانه الطائفة التيجانيه هي تتشكل تقريبا 300 مليون مواطن تيجاني في العالم، ويمكن لكم تصوروا شنو هي 300 مليون بالنسبة كاولا كامتداد هذا، ولكن ايضا كسوق، علاقات مهمه. فكانت مدينة فاس دائما عندها العلاقات متغيرة، كانت دائما رائده، ورائدة ماشي غير بالاتفاق ابرام اتفاقيات التوأمه، ولكن ابرام اتفاقيات شراكه. نذكر انه المجلس هذه السنوات الاخيرة ما كناش كنتكلموا على التوأمات، كنتكلموا على علاقات شراكة وتعاون تكون كتهم جوج ثلاثة ديال النقاط واللي كنشتغلوا عليهم، وكاين انجازات مهمة وكيكونوا فرص باش يتعرضوا هذه الانجازات. حنايا الان اسسنا واحد اللقاء وتيدوز سنوي، لقاء ديال منتدى المدن الصديقة والمتوأمه مدينة فاس، وكانت عندنا اول لقاء في يونيو الماضي بحضور 15 مدينة شريكه لمدينة فاس. وهذه السنة ان شاء الله غيكون نهار 12 يونيو عاوتاني هذا الملتقى اللي كنجمعوا فيه بحال واحد النادي ديال المدن المتوأمه والمدن الصديقة والمدن الشريكة لمدينة فاس. تتكون واحد الفرصة باش طبعا كتساهم المدينة ديال فاس في الدبلوماسية الموازيه اللي نفت صاحب جلاله النادي بها. المدينة ديال فاس في هذا المجال هذا كتميز، ولا ناكد لكم ان مدينة ديال فاس مقارنه، ما تنقولوش انه، ولكن مقارنة مع ما هو الان في المدن الاخرى، مقارنة طبعا شهادة ديال حتى المصالح طبعا الداخلية ولا، انه كاين واحد النشاط كبير. نعطي بعض الامثلة ديال بحال العلاقات الخارجية في مدينة من الكابون، كان في طلب من جمهورية الكابون والسفير ديالها، وتم الاتصال ماشي بمدينة فاس، تم الاتصال بمدينة فاس ومدينة مكناس ومدينة الرباط انهم كلهم يجلسوا، وحنايا يمكننا نشوفوا فين كانت غير هذه، يمكننا نعطيو فكرة فين هي فين كانت التفاعل القوي والسريع مع هذه المبادره. هذا الشيء راه اتصال غير تم في هذه 6 ايام ولا 7 ايام، تهيئت الاتفاقية ومشات وجات وكان كل شيء ناضي والداخليه تتبع. والان حنايا في دوره استثنائية لنصادق عليها باش نعطيوها مصداقية اكثر ونعطيوها الدعم والصفة القانونية ونعطيو الدعم ونخليو. دابا الان الكره والمراسله مشات لوزارة الخارجيه، والان كاين ناس اللي هما عاوتاني كاين هناك مستويات اخرى اللي الان عاوتاني هي غادي تقوم بالواجب ديالها. ولكن حنا كمدينه اليوم نكونوا معتزين ومفتخرين ان ادينا كجهه المجلس كمنتخبين درنا الواجب وهيئنا وكنا في واحد التواصل مستمر السبت والحد. وهذه الاتفاقية كتكتب فرنسية وكترجم العربية وكترجم الفرنسيه، وكاين النقاط اللي وقع فيهم نقاش، والان هذه تامة وغادي هذا. وحنا كننتظروا فوقاش يمكن يكون توقيع. الا ما كانش التوقيع في هذا الوقت هذا، غادي تكون ان شاء الله مناسبة باش نستدعيوهم ان شاء الله الملتقى ديالنا، ويكون توقيع ان شاء الله في الملتقى في يونيو، يكون عاوتاني واحد فرصة باش نوقعوا اتفاقية. كيف عاوتاني في هذا الملتقى ان شاء الله غنجدوا الاتفاقية مع مدينة تورينو، غنجدوا الاتفاقية مع مدينة برشلونة ان شاء الله في 12 شهر، وحنا في اطار اننا غادي نجيبوا عاوتاني واحد اتفاقية شراكة مع مدينة شيربور في كندا. وواحد ثلاث طلبات كاين ديال التوأمات. بالنسبة لافريقيا طبعا عندنا العلاقات متميزة مع مدن، مع دول، مع مدن تابعه لواحد الدول اللي عندنا واحد العلاقات اخويه اللي تعدات العلاقات الشراكه، لان تنتكلموا على مثلا السنغال علاقات هي كتعدى بكثير العلاقات ديال مدينة اخرى. عندنا سان لوي، عندنا ريفيسك، والان دكار حتى هي الان كتطلب انها تكون حتى هي شركه. طبعا بوركينا فاسو عندنا ديولاسو، عندنا موريتانيا الشقيقة ايضا المدينة ديال تشنغيت، مدينة ديال روسو. عندنا في تونس مدينة القيروان اللي عرفت واحد الديناميه هذه واحد السنتين كبيرة. من بعد التغيير اللي وقع في هذا، وقع واحد التغيير كبير، واحد الديناميه كبيرة ما بين العلاقات. ونشينا دابا الان علاقات ثلاثية ما بين القيروان وستراسبور، واحد العلاقات ثلاثيه، وكاين هناك تبادل ديال هذا رغم الظروف اللي صعبة اللي كيعيشوها الاصدقاء في تونس، ولكن حنا هنايا باش نعطيو الدعم الكافي. اخر المسائل اللي كنقولها هو العمل الان تيدار مع الاشقاء الليبيين، وكان هذه دابا الان 3 اسابيع كانوا هنايا وفد من الاشقاء الليبيين، تقريبا وصلت 100 ما بين هذا اللي مدينة فاس دارت لهم تكوين التفتيش الصحي، جماعة فاس التفتيش الصحي، وكانوا جلسوا هنايا 15 يوم. وكان هذا طلب من الاشقاء الليبيين مباشرة الى مجلس مدينة فاس، طلبوا انهم شافوا واحد التجربة كاينه رائدة وطلبوا مجلس مدينة فاس اننا نوفرهم الظروف. وهنايا مشكورين جميع المؤسسات المدينة ديال فاس، طبعا المصلحة الصحة ديال الجماعه، ولكن ايضا كليه الطب، وزارة الصحه، الفلاحة بالنسبه les ANSA والمختبرات. وكان واحد الاستقبال كبير وداز واحد التكوين داز واحد المستوى عالي، مع العلم ان هادو الاشقاء الليبيين تيجيو على بالامكانيات ديالهم. هذا حنايا هذاك 15 يوم فكرة على مستوى ديال هذا الناس، 15 يوم، 15 ليلة في اوتيل 1500 الناس، راه 1500 ليله، راه 1500 ليله، راه 5 مليون ديال الدرهم اللي تحصل لهم، اللي هما رصدوا لهذه العملية اللي كلها، وكانت فيها تكوينيه وكانت فيها ايضا سياحيه، مشاو زاروا بعض هذا ورحبوا. وتشوفوا بالتالي كيفاش نجزوا واحد العلاقات ما بين اصدقاء مغاربة اللي تعرفوا بهم، وكانت واحد النجاح منقطع النظير، وهذا به الجماعة وحدها. كاين هناك عده طبعا التجارب اللي يمكن لي نتكلم عليهم، ولكن الاساس وهو انه طبعا هذا الملتقى هذا غادي يكون ان شاء الله وين ان شاء الله 12 باش تعطيو الدعم، نشوفوا عاوتاني وهذاك اللقاء باش تيجيو عاوتاني هاد الدورة ديال هاد السنه، اختيار ديال الموضوع ديال الديمقراطية التشاركيه وديال دور المجتمع المدني والتفاعل ديالو مع المجلس المنتخب. وغادي يكون واحد العرض ديال جميع هاد المدن في هذه المناسبه، تيكون واحد العرض ديال جميع المدن كتعرض التجربة ديالها هي في هذا، من اسيا، من الان انتشرت العلاقات ديال فاس في جميع اقطار العالم، اسيا، من اوروبا طبعا، وايضا من افريقيا وامريكا الشماليه، بحيث كاين هناك واحد هذا وغادي تكون هنا. وطبعا يوم دراسي الى يعطيك اكثر لهذا المجال. وحنا دابا الان فاتحين قنوات التواصل مع مدن من مالي، مع مدن من ساحل كوت ديفوار، وايضا من النيجر. هادو ثلاثة ديال الدول اللي اليوم كاين واحد القنوات ديال التواصل. ونعطيك ان الشراكة ما غتبقاش غير في الوراق، الشراكة فعليه وممكن كتساهم. انا هضرت على التجربة الليبيه، نذكر بان المجلس ديالكم تيدعم مدينة ريفيسك ومدينة بوبو ديالاسو ماديا، وصوتي في المجلس على الدعم مادي اللي هو بسيط ولكن عنده واحد التاثير كبير جدا. ولقينا صعوبات جامه باش يمكننا 500 الف درهم باش يمكن لك كمدينه ديال فاس تحولها. يمكن نقول لك بانهم راه 4 سنين ريفيسك، 4 سنين. وشنو هذا ريفيسك؟ عندهم المسجد الاكبر ديال تما ريفيسك خصو واحد الصيانة 500 الف درهم. بوبو ديولاسو طلبوا منا ان ندعموهم في النظافة وفي المجال ديال النظافة ديال 500 الف درهم، ولكن وراها بالنسبة راها هناك واحد الاثار تاثير كبير جدا. ولكن حنا يلا استطعنا اننا وصلنا لريفيسك اننا نحاولوا، بوبو ديولاسو مازال معلقه، والعمده ديال بوبو ديولاسو راه تيجي تيقول لنا راه عرفتي حتى هو مهنية، لان هذه اقل من سنة تم عاوتاني انتخاب ديالو عمده ديال بوبو ديولاسو، وتيقول لك راني واحد مع الناس، لانني قلت لهم بان مدينة فاس راها تدخل، ولكن راه مصالح راه ديال الخارجية وديال هذا راه الحكومية راها مطالبه ان تواكب العمليه. اذا كان هذا العمل اللي تنقوم به مهم وتعطي اشعاع لهذا المغرب وهذا، راه خصهم يدعموا هذا العمل. الا كيشوفوا بان هذه الدبلوماسية الموازيه وهذه الدبلوماسية اللاممركزه ما عندهاش اهميه، انا حنا متاملين بان عندها اهمية قصوى. والنتيجة انتم كتشوفوا العلاقات المهمة اللي كيتعرضوا. حنا قدرنا العلاقات ديال فاس مثلا مع برشلونة مثلا، عده مرات فشلنا مناورات ديال الاعداء الوحدة الترابيه. في برشلونه، العمدة ديال برشلونة وفر لنا الظروف تما باش كان الوقفة ديال المغاربة تما. في مدينة فلورنس ايضا كان هناك واحد التشويش كبير من طرف اعداء الوحدة الترابيه، وتتولي وزارة الداخلية خاصها تبقى تتصل كتقول لها غير اتصلوا بصحابكم وديروا اللازم. حنا هادشي دائما تنكونوا واجدين ودائما تنكونوا في الموعد، ولكن هذا المجال هذا راه لابد حنا المبادرات ناخذوها دائما، لا ننتظر حدث. حنا هذا طبعا احتراما وطبعا وتقديرا لهذا العمل الان اللي الان اليوم تيدار في هذه الاسبوعين الماضيين، كان لابد اننا نعطيو رسالة. هذا المجمع ديالنا هو رسالة اننا منخرطين، اننا تندعموا بالخارطين بكل جرحنا. وشكرا على هذه الكلمات كلها اللي قلتيهم ولا قلتيهم السويت على هذه الجانب. اولا، ثانيا المناسبة شرط، حنا كما قال حسن الاخوة الباقون الذين تدخلوا، حنا نبارك هذه الخطوة، نبارك هذه الخطوة المباركة حقا، وكان علينا ان نمضي بها قبل الوقت، لكن جاء على كلام السيد الرئيس عدد الانجازات لم نتوصل نحن كمستشارين بهذه الانجازات كلها، وخصنا نحدوا حلوى المجال الثقافي على الاقل تعقد الجذب ديال الخارجية، وديرنا واحد المذكرة اللي كتجرد فيها جميع الانشطة. هذا عمل كبير وعمل جليل يجب علينا ان نطلع عليه على الاقل. هذه اللقاءات اللي دارت في يونيو اللي دارت او نعجي علينا ان نطلع عليها على الاقل، نخبة او جينا في fascicule كما داروا لنا اللجنة الثقافية ونخبروا بها على الباقي الباقي. وشكرا. لكل مقام مقام، وانا ماشي فاش ندخلوا في هذا النقاش، وكنت كنتمنى، ولكن مع الاسف الشديد كنتمنى اننا بلا ما ندخلوا، لان عندي ما نقول تنجا، ولكن حنا واحد الموقف ما دوزو الاجماع، وبما انه الاجماع نسقطوه. اجماع لكن الاخوان حنا كنا كاين التمثيلية ديال مجموعة المقاطعات، كان المفروض ان جميع المقاطعات عبروا عن الراي، المقاطعة الثانية لا بد ان تعبر عن رايها. اخوان التصويت على هذه النقطة باجماع الحاضرين، وفي النهاية لابد ان نعطيو الفرصة للسيد الكاتب لتبارك مرفوعات الى صاحب الجلاله الملك محمد نصره الله. شكرا السيد الرئيس. برقية ولاء وإخلاص مرفوعة إلى السنة العالية الإله حضر صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. مولاي صاحب الجلالة، بمناسبة ختام المجلس الجماعي لمدينة فاس أشغل الدورة الاستثنائية يوم الجمعة 5 جمادى الأولى 1435 الموافق ل 7 مارس 2014، يتشرف قديم الأعداد الشريفة رئيس المجلس الجماعي لمدينة فاس أشرف عن نفسه والنيابة عن كل أعضاء المجلس الجماعي ومجلس المقاطعات والموظفين والعمال وكافة رعايا الأوفياء أن يتقدم إلى السنة العالية بالله جلالة الملك محمد السادس سيد الدولة العالية الشريفة بعد تقديم الطاعة والولاء المقرونة بالأغلى وأزكى الأماني، معربين لجلالتكم عن تشبثنا الدائم والمتين من أدب عرش أجدادكم الميامين، ومعتزين بالدور الريادي الذي تقومون به يا مولاي في إطار تحديث علاقة التعاون السياسي والاقتصادي والاجتماعي مع الدول الافريقية الشقيقة، حيث شكلت زيارتكم الاخيرة لعدد من هدفات قوية ودعمت حقيقيا للدبلوماسيه المغربية ولتقويه وتوطيد علاقات جنوب الجنوب وتعزيز مكانه المغرب وتجديد حضوره افريقيا ودوليا، والاتفاقيه التي صادق عليها مجلس الموقر بين مدينة فاس العاصمة الروحية للمملكة ومدينة كويت جمهورية الجابون، إلا للجد على سنين وراء جلالتكم وعلى منهجكم الحكيم الذي يتمتع بالرزانة والحكمة. حفظكم الله يا مولاي بما حفظ به الذكر الحكيم، وجعل نصر حليفكم وأسعد جلالتكم دوام الصحة والعافية، وحقق عليكم الكلمتين ما يسمو إليه شعبكم الوفي من كرامة وعزة. داعي المولى جل قدرته أن يجعلكم ضخا وسندا لهذه الأمة وقائدا للمنشأة التنموية وضامنا لاستقرارها وأمنها ووحدتها، وأن يكرم عينكم بولي عهدكم صاحب السمو الملكي الأمير المولى الحسن وصاحب السمو الملكي الأمير الجليل خليفة، وأن يشد أزركم بسركم صاحب السمو الملكي الجليل المولى الأخير وسائر الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع الدعاء. والسلام على المقام علي بالله ورحمة الله تعالى وبركاته. فاس في 5 جمادى الأولى 2035 7 مارس 2014، قديم العتاب الشريفة. علال العمراوي نائب رئيس جمعية مدينة فاس. وشكرا.